لو سألتني على أسرع حلا بعمله هقولك الحلا ده، ومش هيكلفك. بأي فاكهة عندك وبكيسين بسكوت هتعملي كمية حلوة جدا تكفي البيت كله، وفي نفس الوقت طعمها لذيذ. معاه كوباية وعليها معلقة من الكريم شانتيه خام، ربع كوب من السكر، وكوب من اللبن المثلج. لازم يكون ساقع جدا، مينفعش نحطه دافي حتى او بارد. هنضرب المكونات دي ببعض بمضرب البيض الكهربائي او في العجين لحد ما الكمية تتضاعف. اول ما القوام يتقل معايا يوصل للقوام المظبوط والكمية تكون ضعفت، هشيله في التلاجة لحد ما اجهز بقية المكونات. بأي نوع فاكهة عندك ممكن تقطعيه. انا بالنسبة لي كان عندي مانجا قطعتها، وموز، وبسكوت سادة، وبسكوت مغلف بالشوكولاتة. كل المكونات دي هقطعها مكعبات صغيرة. شكل الفاكهة مع البسكوت من غير اي حاجة يتاكل كده حيف، مش محتاج ان انا اضيف عليه اي حاجة. الالوان تحفة. هجيب بولة غويطة وهبدأ انزل بالمكونات اللي انا قطعتها دي كلها، بسكوت السادة والشوكولاتة والمانجا والموز. لو عندك تفاح كمان ممكن تضيفي، كيوي، زي ما تحب، تسيبي يرجعلك في الاخر. هقلب الفاكهة والبسكوت دي في بعض كويس جدا. بعد ما اخلص تقليب هبدأ اجيب الكريم شانتيه اللي احنا عندنا في التلاجة واقلبهم في بعض. لازم يكون الكريم عندي اكتر من الفواكه واكتر من البسكوت. انا عايزاه يغلف البسكوت والفاكهة اللي احنا حطيناها كلها ويكون بزيادة. المكونات دي ممكن ننزل بيها في بولات، في كاسات، في قالب تحطيه في الفريزر على طول، بعد كده تخرجيه تقطعيه بالطريقة اللي تحبيها، يعني زي ما تحبي. هبدأ اجيب القالب اللي هستخدمه وهفتح كيس وافرده في القالب وانزل بالمكونات واسويها ببعض كويس جدا. بعد ما انزل بالمكونات دي واسويها هدخلها الفريزر لمدة ما تقلش عن 4 ساعات لحد ما تتماسك. بعدها هطلعها واقدمها بالشكل اللي تحبيه. بعد 4 ساعات طلعتها وزينتها بالمنظر ده. جبت بسكوت وزينتها من فوق، وقطعت موز شرايح وزينتها بيه. لذيذة جدا، خفيفة، ترطب على القلب بالذات لو في الصيف. جربوها.